Hi، أنا ربى من صفحة I cook for my family، واليوم رح أعمل أنا وياكم المجدرة بالبرغل. وبطرابلس هالنوع من المجدرة بنقدمه مع الفتوش، وبنسمي الأكلة مجدرة وفتوش. وهلأ خلينا نعملها سوا. بطنجرة رح أحط مي، وضيف عليها عدس، ولما بلشوا يغلوا رح غطيهم وخفف النار تحتهم واتركهم ليستووا مدة 15 دقيقة. برجع بضيف عليهم البرغل الخشن المغسول والملح وبقلبهم مع بعض، وإذا بتحبوا تحطوا كمون فيكم تحطوا بهالمرحلة. وبرجع بضيف عليهم شوية مي وبتركهم لما يغلوا، بغطي الطنجرة وبخفف النار تحتها. بهالوقت رح احط زيت زيتون بمقلة وضيف عليها البصل وقلبهم. رح خليهم على نار متوسطة، بضلني اقلبهم لحديت ما يحمروا. رح شيلهم من الزيت وحطهم بمصفاية ورش عليهم ملح، واسمعوا هالصوت وبتعرفوا قديش طلعوا مقرقشين. رح تضيف زيت الزيتون قليت فيه البصل فوق المجدرة وقلب المجدرة بشوكة، وهيك المجدرة صارت جاهزة معي. رح حطها بصحن التقديم وزينها بالبصل المقلي، وأكيد بما إنه عم نعمل مجدرة وفتوش رح أقدمها مع الفتوش. أكلة طيبة كتير، جربوها إن شاء الله بتعجبكم. ألف صحة وهنا.